ما يطلع الحجز. ايوه شايف. كيف كذا عبدت انا اقول السادسه بديت تحطوها اليوم؟ انتهت خلاص ولا ايش؟ Ma'am, please tell me about tickets. خلاص waiting. Okay.
موعد امبارح بتسعة. ليه رحت شوي ولا إيه؟ لا ما سجلتها وكنا لك كلمتك انا الاسبوع اللي كلمتك سجلت ولا ما؟ Mama gel gel.
ثانيه ولا بيت؟